يا مريم الطهر يا نورا يضيء دجا في الخافقين ومشكاة بها السور. إيمان مثلك يجلو الحق متضحا لدى البسيط فينشرح له الصدر. نذرتك أمك للرحمن خالصة فطاب قلبك للمحراب وانقطع حتى الزواج نفرت منه ترفعا وزهدت في زينة الدنيا وما اتسعا. خشع الفؤاد فبات الجسم في دعة والروح في خلوة للرب خاضعة. ولم يكن دينك الصافي تمردا على قوانين أمن صانها النظم، فالدين أمن وما المحراب مهربانا، بل فيه للغد عداد ومغتنم. تأملت فيما وراء الحس باحثة لتبصري حكمة الخلاق إذ ينعم، لتنجبي طفلا عظيم الشأن منفردا من دون مس ولم يقربك إنسان. وحباك الله من طعام سمائه ليعد للطفل العظيم مكان، فطعامنا هو ما يشكل جسمنا ولحمل معجزة صفى البنيان. وحين أيقن زكريا بأن لك طفلا سيأتي وإعجازا سيقترب، تجدد الأمل الزاوي بمهجته ونادى ربه في السر يحتسب. رغم المشيب وعقم لا دواء له دعا بقلب عطاء الرب يرتقب. وحين جاء المخاض كنت راحلة لمقصد فيه أهل الله قد حضروا، مكان عز يليق بالوليد فما لك معينا سوى الأملاك إن ظهروا. فتمثل الروح كالإنسان معتدلا فاستعفت بالرحمن
وساقك الطلق نحو الجدع لاجئة، فبان فيك طباع الضعف في البشر. لست إلها تعالى ثوب أوجاعنا، بل أنت أنثى تعاني شدة الكدر. فنوديت من مكان تحتك اطمئني، فما تعانين فجر ساطع الأثر. وألهمت أن هزي بجذع النخلة، فالأخذ بالأسباب لا يترك فاعتبروا. وقيل كلي واشربي وقري عينا، فالمرء مهما ارتقى يشبعه الثمر. ثم أمرت بالصمت في مواجهة تحتاج نطقا لكي تجلى به الرياب، لكن طفلك صار المرجع الأبقى. صمت كي لا يتوه الناس في الشعب. وجئت قومك والمولود محتضن، فأساءوا الظن وما لبثوا أن غضبوا. ورأوا بطفلك إثما بلا مكرمة، وقالوا يا مريم العذراء ما الخطب؟ أبوك كان تقيا طاهرا ورعا، وأنت من بيت طهر سانه الحسب. كيف ارتكبت خطيئة لا مثيل لها، مع أنك شابهت هارون فيا عجب. فلم تنطقي دفاعا عن طهارتك، ولم تخوضي جدالا يورث الغضب، بل قد أشرت إلى المولود في ثقة، فاستبعدوا أن يجيب الطفل ما طلب. فأنطقه الرحمن بالحق صادعا، إني أنا عبد الله أدمغ الكذبا. فبرأ ساحات العفاف بنطقه، وأسس للتوحيد صرحا قد انتصبا. وعلمتنا أن الصمت في محن أرقى لغات الفتى إن واجه الخطبا، وأن الطهور قد يرمى بتهمته، والمصطفى يذوق الوحدة تعبا.